السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة كويزين كنزة أم صفوان. اليوم بغيت نحضر معكم كاب كيك اللي كيجي خفيف وكتر من رائع. ندوزو على بركة الله المقادير وطريقة التحضير. كنحتاجو هنايا كاس ديال الحليب، كاس ديال الزيت، كاس ونصف ديال السنيدة، 2 كيسان ممتلئين ديال الدقيق، وعندنا الخل اللي غنحتاجو معلقة كبيرة، و4 البيضات، و3 ديال الخمارات حمرين اللي كتوزن 8 غرام، و2 ديال الفاني، وقبصة ملح. غنجيبو اناء اللي غنضيف فيه المقادير، غنبداو بالبيض، وغادي نزيد على البيض قبصة ديال الملح، والفاني اللي هنا احتاجينا 2 شاسيات ديال الفاني. ضفنا الشاسية الاولى وغنزيدو الشاسية الثانية، وغنزيد كاس ونصف ديال سنيدة، غادي نجيب الطراب الكهربائي وغادي نبدا نخلط الخليط جيدا. ماشي ضروري يكون عندكم، ممكن ديروا الخليط في المونينيكس، ماشي ضروري على الطراب اللي متوفر عندكم في المنزل ديالكم. كيف ما كتشوفوا هنايا معايا الخليط انسجم مع بعضياتو، وهنا غادي نزيد كاس ديال الحليب وانا كنطرب، وغنزيد كاس ديال الزيت، وهنا بعد ما طلع ليا الخليط غادي نضيف معلقة كبيرة ممتلئة ديال الخل، وغادي نكمل الخليط هنا. كما كتشوفوا بعد ما كملت غادي نضيف الخمارات والدقيق اللي بقى ليا. ثلاثة الخمارات اللي ذكرت معكم من قبل، والدقيق اللي مغربلاه من قبل،
نحطو في الكؤوس. غنضيف الكأس الاول، هنا انا في الكيك كنحتاج دائما 2 الكؤوس، والدقيق كيبقى على حسب الجودة ديالو، حيت كاين الدقيق اللي كيشرب وكاين الدقيق اللي ما كيشربش. انا عندي الدقيق اللي ما كيشربش. الا كان عندكم نتوما الدقيق اللي كيشرب ممكن ديروا 2 الكؤوس ونصف، كيبقى على حسب الخليط. انا هنا احتاجيت 2 ديال الكؤوس. هاد الخليط هذا ما كيجيش خفيف بزاف وما كيجيش ثقيل بزاف. نتوما عارفين الكيكه الا كانت خفيفه بزاف ملي كتدخل الفرن كتخرجوها كتهبط، ولا كان ثقيل الكيكه ما كتجيش معانا زوينه، ما كتنجحش. وكنبدا نخلط طرب اليد على هذا الشكل جيدا باش ما كيبقاش لنا الحبيبات ديال الدقيق. وهنا بعد ما كملت الخلط شوفوا القوام ديالو، ما كيجيش خفيف وما كيجيش ثقيل، كيجي على هذا الشكل. وهنا بعد ما كملت غادي نجيب المولات اللي غنضيف فيهم، اللي درت ليهم الورق ديالهم. من الاحسن الورق يكونوا مجموعين باش كتجي الكيكه مجموعه. انا هذا الورق كان عندي، وغادي نضيف حتى في هذا المول اللي دهنته بالزبده ورشيته بالدقيق. هذا الخليط هذا كيخرج كميه كثيره، ممكن ديروا اشكال اللي عندكم. انا غندير كاب كيك وغندير مول صغير اللي وريتكم. هنا في كل وحده غندير 2 ديال الملاعق عامرين. غير كتخويو الخليط كيهبطوا القاعد، ما كيبقاش طالع. ما نعمروش بزاف باش ما يفيدش لينا.
بعد ما كملت المولات الصغار غادي ندير في المول العادي ديال الكيكه الصغير حتى هو. القواعطات كما كتشوفوا ما عمرتهمش بزاف باش ما يفيضوش، والمول درت على هذا القياس وغادي نديهم يطيبوا. وهنا كما كتشوفوا معايا هذا هو الشكل ديالهم بعد ما طابوا، كيجيو خفاف وحسن من اللي كيتباعوا في المحلات. هنا غادي نهزهم نحطهم في الطبسيل وغادي نكمل الخليط اللي بقى ليا. غادي نجيب المول وغندير فيه القاعد والخليط اللي بقى ليا. انا ما غاديش ندير كيكات عاديين، بغيت نبدل لهم الشكل، وغادي نزيد معلقه كبيره ديال الكاكاو باش يجيو مختلفين. وغادي نطربها مزيان. ممكن ديروهم كاملين عاديين او كاملين بالكاكاو، كيبقى على اختياري كل واحد وشنو كيبغي. انا درت كميه عاديه وكميه بالكاكاو المر. هنا كتخلطوا جيدا. بعد ما كملت الخلط غادي نبدا نحطهم في القواعطات. غندير نفس الكميه، 2 الملاعق في كل قاعد. بعد ما كملتهم هنايا غادي ندخلهم للفرن، وهذا هو الشكل النهائي ديالهم بعد ما طاب. دابا غادي نبدا نزينهم، والتزيين كيبقى اختياري. هنا غنحتاج العسل، كميه غندهن ليها العسل، وكميه غندير ليها شويه الكريمه اللي عندي متوفره في الدار، وغندير شويه ديال الفيتين كلها. والتزيين كيبقى على حسب الاختيار كله وشنو متوفر عنده. غنهز حبه من كاب كيك وغادي ندير ليها الكريمه على هذا الشكل. ممكن تدهنوا بالكونفيتير الا كان موجود عندكم، ديروا الشوكولا. التزيين كيبقى ديما على حسب الاختيار وعلى حسب المتوفر في المنزل ديالكم. درت لهم الكريمه على هذا الشكل. بصراحه كيجي المنظر ديالها زوين.
هاد الكيكة الصغيرة ديال المول الصغير اللي درت، غادي ندهن ليها وجهها بالعسل مزيان على هاد الطريقة، وغادي نضيف ليها الفويتين من الفوق، ممكن ديرو في الجوانب. هنا ضفت لها غير من الفوق، حتى هي الشكل ديالها كيجي زوين. والحبة الأخيرة اللي غنزين معاكم غندير ليها حتى هي وجهها بالعسل، وغنضيف ليها شوية ديال الفويتين. كتجي على هاد الشكل، وهذا هو الشكل النهائي ديال الكب كيك والكيكة الصغيرة. كتجي راقية وزوينة، وهادو مشكيلات اللي زينت معاكم، كيعطيو منظر زوين. وتزيين كما ذكرت كيبقى اختياري اللي متوفر عندكم في المنزل ديالكم. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، فرجة ممتعة. ما تنساوش تابوناو في القناة وديروا لايك، وشكرا.